بنات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم معايا في قناة وصفات رجل متنوعه. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا النهار غنحضروا ورقة sans gluten، غنحضروا بريوات الكاوكاو بدون جلوتين. بسم الله على بركة الله. غنبدا معكم دابا الورقه، طريقه الورقه. بسم الله. درت واحد المعلقة ديال النشا، شوية الملحة، غير قريصه ديال الملحة اللي درت، معلقه ديال النشا عامره، وغندير كاس ديال الدقيق sans gluten شارميكس بي اللي غندير كاس. عندي كاس ديال النشا، كاس ديال هذا شارميكس بي، ومعلقة ديال النشا، وعندي جوج كيسان وربع ديال الماء. الا خاصكم الماء ماشي مشكل تزيدوه، دابا تشوفوا القوام ديال سميتو. عندي انا القوام ديالها صافي. كاس ديال ميكس بي، وعندي كاس باش عبرت ميكس بي هو باش بغيت نعبر سميتو. وعندي معلقه ديال الزيت نباتيه، زيت عاديه، معلقه غير صغيرة كبيرة معلقه. هانتوما شوفوا معلقه اللي درت، ما عمرتهاش مزيان، صافي، معلقه عامرة ديال الزيت. وعندي كاس ديال الماء، غنديرو غير بالتدريج حيت شارميكس بي لا خويت عليه الماء direct راه غيتكتل ليا. من بعد راه غنصفيه. اللي بغى يديرو في الخلاط يديرو، انا ما غندير لا في الخلاط لا والو. وهاد الورقة هادي تتجي مقرمشه وتيجيو بريواتها زوينين وما شاء الله عليهم. صافي بقاو معايا هكا. الكاس الاول خويتو، والكاس الثاني غنبقى نضيفو غير بالتدريج حتى تجمع، حتى تشوفوا القوام ديال الورقة ديالنا كي جات. خويت جوج كيسان ونص ديال الماء اللي درت، صافي مبقاش غنزيد الماء. دابا غنصفيها. انا جبت الصفايه، هانتوما بعد ما صفيتها باش قلت لكم صفيوها، راه ضروري من التصفية حتى ما تيبقى حتى حاجة. شوفوا تجربوا وحده، الا جاتكم انا غنجرب نيت دابا وحده، من بعد ما نجربها الا شفتها قاصحة راه غنزيد واحد ربع كاس ديال الماء، حيت هاد الطحين شارميكس بي راه تيشرب بزاف. نتوما جبت معكم وحده اخرى صلصه ويديكم دغيا، راه غير مقلق تكون زوينة. انا هادي ما تتلصق ليا، دايرة خصيصا لهاد الورقة ودايرها الكريب ديال انسان بوسفور، هادشي اللي دايرها صافي، ما دايرهاش شي حاجة اخرى. الورقة ديال الطفال راه حتى هي تتسبق بها، غير هي تجي شوية صغيرة. انا معليش، انا هادي راه كبيرة، ورقة كبيرة. هانتوما شوفوا انا غنحيدها، راه تتحيد بسهولة. هانتوما شوفوا الورقة ديالنا وين دغيا غنمشي نحطها في بلاستيكه مدهونه بالزيت. راه دهنتها غير المرة الاولى اللي مسحتها بالزيت. هانتوما شوفوا مزال نعاود معكم وحده مع التصوير باش بان لكم، سمحوا لي على التصوير. ناجحة 100% هاد الورقة هادي، غير جربوها ما تحرموش، غير يسكروا من البريوات sans gluten والمحنشات، اي حاجة تشهيتوها ديروها، مالحين حلوين، واحد ما يحرمش راسو من كلشي. واخا هادشي راه sans gluten راه غالي، وأنا مرة ماشي يوميا. وهاد المعسلات والمقليات حتى هما راه ماشي صحيين، وما عندنا ما نديرو. نقدر الوليدات الصغيورين السيلياكيين الصغيورين، ما شي واحد كبير راه غيصبر. نتوما تشوفوا الحشوه ديالنا. سمحوا لي راه ما شربت معاكم، راه خديت كاوكاو مسخاه. كاوكاو، ولا تاخذوا نتوما كاوكاو هكا البلدي ولا اللي بغيتو. صافي بالنسبة ودرت معاه شوية ديال واحد المعلقة ديال الزبدة مذوبه noisette، ودرت معاه معلقه شوية ديال القرفه وشوية ديال هذا شوية ديال المسكه الحرة، غير شوية واحد شوية غير التنسيم. صافي مع جوج معلقه ديال الزبدة، وما تبقى دلكتها بما زهر، ماشي دلكوها حتى تخرج الزيت ديالها. صافي باش ما بغيت تنسمو نتوما نسمو به. هانتوما غندير فيهم بالنسبة لهادو غندير فيهم غير 8 غرام ولا 7 غرام، غير شوية، غير صغيورين كوروم، غير صغيورين. بغيت انا بريوات يجيو صغيورين. الورقة ديالنا ها هي، الورقة ديالنا راه ناجحة 100%، وضروري دار في البلاستيكه. هانتوما تشوفوا الورقة ديالنا ما شاء الله عليها. هانتوما الورقة ديالنا ما شاء الله عليها، هانتوما تشوفوا راه شفافة والحمد لله والشكر لله. راه تصدق لكم، غير تبعوا هاد المقادير. نشكلهم هكا حرابل كما بغيتو نتوما، صغار ولا كبار. 8 غرام في كل حبه غندير فيها. صافي غنبقى على هذا الشكل هذا حتى نكمل كل شيء سميتو ديالنا. هادو العقدة ديالنا، وما ديك الساعة راه غنبقى نشكل ونديرهم على هذا الشكل هذا ونلويهم. هانتوما شوف هذا الشكل هذا تيكون ساهل على حساب البريوات. هانتوما شوفوا تيجيو غزالين، تيجيو متيولين، تيجيو صغيورين. هانتوما بقاو معنا حتى الاخر الفيديو حتى تشوفوا كلشي المراحل من الاول حتى الاخر. انا غنقطع البريوات على حجم 4 سنتيم ولا 5 سنتيم على حسب عينكم ميزانكم. غنقطع هادو حتى كذلك راه ما تلوحهمش انا هاد القنيتات هادو، راه تنشكل فيهم بريوات على الشكل اللي بغيتو. راه ما تلوحهم حتى هما، راه تديروا ضروري من البلاستيكه. صافي انا غندير بريوات قلت لكم صغيورين، عبروهم ولا عينكم ميزانكم. هانتوما تشوفوا راه شكلتهم، هانتوما تشوفوا راه رقيقات جات غزاله. غندير واحد الكمية واحد 4 ولا 5 على حسب باش ما تنشفش الورقة ديالي. هانتوما تشوفوا راه تتحيد بسهولة، هانتوما راه تيشكلوا بسهولة، غير حاولوا معاهم غير بشوية غير شوية وراه يتقادوا لكم باذن الله. هانتوما تشوفوا انا الطريقة ديالي في البريوات. صراحة راه كنت ما عارفاش ليهم. هانتوما تشوفوا راه شكلوهم كما بغيتو، حاولوا امكن باش تعمروا دوك القنيتات. قلت لكم هانتوما غير حاولوا ما امكن غير بشوية، راه بسهولة تشكلوا البريوات ديالكم كما بغيتو. هانتوما الحمد لله، وعندنا ما غنلصقهمش حتى نكملهم. دابا عندي الطحين ديال ماشي الطحين، عندي نيت العجينة باش قديت الورقة، داكشي اللي شاط ليا فيها هو هذاك. نكمل هاد الكمية ونلصقها، واللي ما فهمش شي حاجة راه غير الفيديو راه شارح راسو براسو، نتوما تشوفوا بحال ما امكن. ديو هاد القنيت مع هاد القنيت هذا باش ما تسدوا هاد القنيتات هادو باش ما تبقاش تخرج لكم الحشوه الا بغيتو تقليوها. هانتوما واخا تقطعات لي الورقة راه ماشي نلوحها ولا تنبقى هكا مستمرة على هاد الحساب هذا. هاد صافي تنقطع لهم هاد الزاوية هنا حيت شوية داير، عاد من بعد راه غنلصقهم كاملين. هانتوما تشوفوا من ما درت الزيت نخليها تتسخن ونقص على البوطه على المهل باش يطيبوا لنا البريوات ديالنا. من بعد ما نتوما شوفوا من بعد ما نشفوا راه نشفوا، خليتهم حتى الليل عاد نشفوا مزيان. صافي دابا غنقليهم ونعسلهم على العسل عندي اللي شاركت معكم déjà في القناه، راه اللي بغى الطريقة ديالو راه عندي. ها نتوما تشوفوا العسل الاخر وتينجح 100%. راه غنسخنو دابا واحد شويه، نبدا دابا نشوفوا سخنات الزيت ديالنا، غنجربوا حيده. صافي راه سخنات، راه نقصت على البوطه، العافية تكون متوسطه باش ما يتحرقوش لنا البريوات ديالنا وما يجيوش، خصهم يجيو طايبين على المهل. هانتوما تشوفوا راه تنقلي، هانتوما تشوفوا راه تندير غير شوية بشوية ونخلي ملي نديرهم ما نحركهم والو حتى نشوف فيهم راه حاسه بهم صافي راه خداو تحمر من التحت. صافي نبقى نحركهم على هكا على عافية مهيله حتى يتحمروا ليا، تياخذوا ليا داك اللون اللي بغيت انا. صافي ونحيدوه، صافي نبقاو على هكا تنكملوا. صافي راه خديت انا داك اللون اللي بغيت فيهم باش ما نخليهمش ثاني يتحرقوا. شوفوا البريوات ديالنا كي جاو غزالين وما شاء الله عليهم، بريوات بدون غلوتين وتيجيو غزالين، وزوقوهم باش ما بغيتو نتوما. انا هادو حيت درتهم بالكاوكاو، درت لهم كاوكاو effilé ولا كاوكاو concassé ولا اللي بغيتو نتوما، جنجلان، هادشي اللي كاين. هانتوما ما شاء الله راه باقي عندي الحشوه ان شاء الله نقاد فيها مازال اخرين. هانتوما راه تيجيو زوينين، تيجيو غزالين. هانتوما سمعوا القناة، شفتوا راه تيجيو فتيين وتيجيو زوينين. عجبكم هذا الفيديو وتشاركوا مع عائلتكم، مع عائلة سيلياكيه، وتجربوهم وتقولوا لي كي جاوكم، غتيجيو غزالين. ونتمنى منكم تشجيع قناة وصفات رشا المتنوعة. في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.